بشكل رسمي نهضة بركان ربحت الماتش ب3-0 في ال aller. ربحاتها الخريطة ديال المملكة المغربية. ربحنا ال aller بلا ما نلعبوه، حيتاش الجزائر او النظام ديالها داروا الشوهه واستفزوا la CAF. هما تيقولوا انهم ما غاديش يرجعوا يلعبوا الماتش ديال ال retour الى عاودت بركان لبسات داك ال tenue. والكارثه الكبرى انه هذا الشيء ما بقاش غير في كره القدم، بل ولا حتى في كره اليد. فضيحة جديده، سالوا من كره القدم ولاو في كره اليد، وقرابين يدوزوا للمصارعه او الكيك بوكسين. كيفاش وعلاش؟ انا غنشرح لكم. البارح واحد المقابلة جمعت الجزائر والمغرب في رياضة كره اليد مع 7 ديال العشية في مركب محمد الخامس في الدار البيضاء. قبل من هذه المقابلة كانت يلاه تلعبت واحد المقابلة ما بين السعودية والكويت ودازت بخير، ما كاين لا مشاكل لا والو. ولكن في هذه المقابلة اللي كانت في الدار البيضاء غير دازت 7 انسحبوا الجزائريين بنفس العذر القديم، العذر ديال ال tenue اللي فيه الخريطة ديال المملكة المغربية كاملة مكموله. في هذا الوقت المغرب منظم واحد البطولة ديال كره اليد، غتجيكم غريبة شوية كيفاش المغرب كينظم la Coupe d'Afrique ديال الكبار ومؤخرا Coupe du monde ودابا عاوتاني منظم حتى ديال ال hand. كيفاش هذا ال plan؟ حيت هاد المنظمات كاملين كيتيقوا في البنية التحتية ديال المغرب. وهاد البطولة ديال كره اليد غتكون المرة السادسة واللي كتلعب في مركب محمد الخامس وكذلك في الناصريات ديال جماعة ولاد صالح، وبدات في 21 ابريل وغتسالي في 30 ابريل. 9 ايام ديال المنافسة وديال الروح الرياضية، وهاد الروح الرياضية هي اللي ما كانتش البارح. ها حنا ولينا دابا كنهضروا على السياسة، وفاش المنتخب الجزائري قرر انه يدير هاد ال plan ديال انه ما يشاركش مع بركان بسبب ال tenue اللي كاين عند المنتخب المغربي واللي فيه الخريطة كاملة مكموله. بزاف ديال الناس استغربوا، ومن هاد الناس الجزائريين اللعابه ديال ال hand حيتاش ضيعوهم في هاد ال plan. ادري زكريا احد اللعابه ديال الجزائر، زكريا دار واحد التصريح اللي كنظن انه غينتقدوه بزاف ديال الجزائريين، واللي خاصنا خوتي نعرفوا انه هاد ال tenue هذا، واللي خاصنا نعرفوا ان هاد ال tenue اللي نايضه عليه هاد المشاكل كاملة راه كيلبسوه من سنة 2016. السؤال هو علاش حتى لدابا عاد منوضين هادشي؟ قبل خصنا نعرفوا واحد ال plan اللي هو انه كاع les tenues اللي كيلبسوا اللعابه راه اللي منظم البطولة هو اللي عنده الحق يختارهم، وداك الشيء علاش la CAF او la FIFA عاقبوا الجزائر وربحوا بركان، حيتاش هما اللي تيقرروا واش ديك اللبسه صالحه ولا ما صالحاش.